يا أهلا وسهلا، شرح جديد لمجموعة من أدوات التحديد الذكية بالفوتوشوب سمارت سيلكشن تول من كورس الفوتوشوب الاحترافي على قناة اليوتيوب وائل محمد جرافيك ديزاين. ويلا نبدأ. ليش بنسميها أدوات تحديد ذكية؟ لأنه بتحدد العناصر لحالها، يعني بتفهم الصورة، بتقرأ الألوان والحواف، وبتساعدك تحدد بدقة وسرعة بدون ما تتعب بالتحديد بشكل يدوي. وهالأدوات ترتيبهم الرابع بشريط الأدوات واختصارهم حرف ال W من الكيبورد. بنلاقي سهم صغير على طرف الأداة وبنضغط كليك يمين بالماوس بيفتح عنا 3 أدوات. بالنسبة للأداة الأولى بتخليك تحدد أي عنصر داخل الصورة بشكل شبه تلقائي، يعني بمجرد ما ترسم مستطيل فوق العنصر اللي بدك تحدده الفوتوشوب لحاله بيحلل الصورة وبيحدد العنصر الموجود ضمن المستطيل. تعالوا نشوف كيف. عنا على سبيل المثال هي الصورة وبدنا نحدد فنجان القهوة، بنجي بنسحب بالماوس شكل مستطيل فوق الفنجان ولحالها الأداة رح تتعرف على الشكل وتحدده مثل ما لكم شايفين. وفي عنا بشريط الخصائص اللي فوق بنلاقي خيار Select Subject، لو ضغطنا عليه الفوتوشوب تلقائيا بيحدد لك العنصر الرئيسي اللي بالصورة من غير ما نعمل أي شيء أبدا، لا نسحب مستطيل ولا غيره. بس مو دائما بيكون دقيق مثل ما لكم شايفين، وعموما أدوات التحديد جميعهم أكثر أداة احترافية وقوية فيهم هي أداة البن تول يلي بنحدد فيها بإيدينا. وهلأ بننتقل لشرح الأداة الثانية. هي الأداة بتشتغل مثل فرشاية تحديد، بنمشي فيها فوق العنصر اللي بدنا نحدده ونحن ضاغطين بالماوس، وطول ما نحن ضاغطين بالماوس وعم نمشي التحديد بيوسع عنا تلقائيا. وميزة هي الأداة إنه بتحدد بسهولة وسرعة العنصر يلي لونه موحد، يعني لنفترض عنا عنصر معين في جزء كبير من هالعنصر لونه احمر، مجرد انه نضغط ونسحب شيء بسيط بنلاقي الاداة حددت عنا اللون الاحمر كله المتجمع حوالين نقطة البداية، وهكذا. وحنشوف مثال عملي على هي الصورة. بدي حدد السماء اللي بالخلفية، فبمجرد ما اضغط بالماوس واسحب شوي صغيرة تلقائيا الاداة بتحدد باقي السماء. اذا حبينا نمسح جزء من التحديد في طريقتين، يا اما عن طريق شريط الخصائص تبع هي الاداة، بنضغط شايفين فوق على شكل الفرشاية يلي قدامها علامة الناقص او السالب، هيك هلا بنقدر نضغط بالماوس ونسحب بيصير بدل ما يحدد بيمسح التحديد. او عن طريق اختصار حرف الالت من الكيبورد، مجرد انه نضغط باستمرار على الت بيتحول عنا التحديد لمسح. حلو حلو. وبالنسبه لهذا الخيار الموجود بشريط الخصائص تبع هي الاداه، شو وظيفته؟ رح اشرح لكم عنه بس بده شويه تركيز، ركزوا. ادوات مثل التحديد السريع بالفوتوشوب او اداه القطاره اللي بنحدد من خلالها لون معين من الصوره او التصميم، ورح نشرح عن اداه القطاره بالفوتوشوب بالدروس الجايه. بس لا ننسى اهم شيء نكون مشتركين بالقناه ومفعلين زر الجرس مشان توصلكم الدروس الجايه اول ما تنزل. فالمهم، ادوات مثل التحديد واداه القطاره اللي بنحدد فيها عنصر من الصوره، الفوتوشوب بده يعرف من وين ياخذ لك البيانات اللي طالبها منه بالتحديد، من اي طبقه بالضبط. يعني اي طبقه انت بدك تختار اللون من اي طبقه من هدول الطبقات الموجودين بالمشروع انت بدك تحدد. طيب شو يعني هذا الكلام بالضبط؟ بكل بساطه نحن عندنا هي الصوره وعندنا فوقها طبقه سواء فاضيه او فيها عناصر او اي شيء ومحددين عليها لهي الطبقه الثانيه، تمام؟ السر بقى انه نحن اذا ما لنا مفعلين هذا الخيار فالفوتوشوب ما رح يتعرف ولا يقرا غير الطبقه اللي محددين عليها، يعني ما رح يشوف باقي الطبقات. تعالوا نطبق مثال عملي. لنفترض بدي اعمل تحديد للفنجان وانا واقف على طبقه ثانيه مو على طبقه الفنجان، ما حدد وما قرأها بسبب انه هو مو شايف غير الطبقة اللي انا واقف عليها. طيب تعالوا نفعل الخيار ونشوف شو رح يصير. رح جرب مرة تانية اعمل تحديد للفنجان وانا واقف على طبقة تانية لا على التعيين بهذا الشكل، بنلاقي انه الفوتوشوب قرأ الفنجان وحدده. فالخلاصة هذا الخيار اذا مطفي فالفوتوشوب بيتعرف بس على عناصر الطبقة اللي واقف عليها ان كنت بدك تحدد او بدك تختار لون والى اخره. فالفوتوشوب اذا انت طافي هذا الخيار فالفوتوشوب رح يقرا بس الطبقه اللي انت واقف عليها، يعني هي الطبقه اذا فيها لون فيها عنصر رح يقراه ورح يحدده، اما اذا ما فيها شيء فاضي ما رح يقرا اي شيء ثاني حتى لو كان عندنا طبقات كثير بالمشروع. حلو الامور رواق. نجي للخيار اللي بعده وهذا ضروري انه نفعله، ووظيفته انه بيحسن حواف التحديد وبيخليها سلسه وفيها هيك دقه اكثر بالتحديد، وخصوصا تحديد الشعر او التفاصيل المعقده شوي، تمام؟ واما بالنسبه لاخر خيار موجود بشريط خصائص هي الاداه واللي هو السلكت اند ماسك، بعد ما نعمل تحديد ونضغط على خيار السلكت اند ماسك بيفتح عنا نافذة. من خلال هي النافذة بنعدل الحواف، بننعمها، بنقلل الحدة، وكتير مفيد هذا الخيار لفصل الشعر عن الخلفية بشكل دقيق. ورح نشرح عن هي النافذة بالذات سلكت اند ماسك بشكل مخصوص بفيديو لحالها. اهم شيء انك تكون مثل ما حكيت مشترك بالقناة ومفعل زر الجرس. وهلا رح ننتقل للأداة الثالثة والأخيرة وهي أداة الماجيك تول أو العصا السحرية. شو بتعمل هي الأداة؟ بتحدد منطقة كاملة بنفس اللون بكبسة زر واحدة. شو يعني؟ يعني لو عندك خلفية بلون واحد مثل أبيض أو أزرق، ببساطة بتكبس على اللون والأداة لحالها بتحدد كل المساحة يلي بنفس اللون أو حتى من درجات هذا اللون،
ورح نشرح كيف تقدر تتحكم بمدى تحديد الأداة لدرجات اللون اللي حددته. كملوا معي وانتوا رح تفهموا. طيب كيف بتشتغل هي الأداة بالضبط؟ بعد ما نكبس كبسة بالماوس على اللون، الأداة بتفحص اللون اللي كبست عليه. يعني مثلا عندنا لون السماء الأزرق، هو فعليا ما له أزرق صافي، يعني لو بتلاحظوا السماء متدرجة، ما له لون أزرق كاتم 100%. هي الأداة فيها ميزة إنه بإمكاننا نتحكم بدرجة قراءة الأداة لدرجات الألوان بالتحديد. يعني عندنا صورة هي السماء، ومثل ما لكم شايفين لون السماء متدرج باللون الأزرق، وما له أزرق صحيح 100%. تمام؟ كل ما حطينا رقم أكبر بهي الخانة، نحن بنخلي الفوتوشوب يقرأ درجات أكتر من اللون اللي ضغطنا عليه ويحدد مساحة أكبر. يعني لو حطينا الرقم على 10 وضغطنا على السما، حنلاقي حدد لنا جزء. طيب تعالوا لنزود الرقم ونخليه على 50، وجينا ضغطنا على السما، شايفين؟ بنلاحظ انه الأداة قرأت درجات أكبر وأكتر من اللون الأزرق، وهكذا. كل ما قللنا هذا الرقم، كل ما قلنا الفوتوشوب لا تتوسع كتير بتدرجات اللون اللي رح حدد لك عليه. وبالنسبة لهي القائمة الموجودة بشريط الخصائص الخاص بأداة العصا السحرية، وظيفتها تحدد حجم العينة. يعني تلقائيا بنلاقيها محطوطة على خيار البوينت سيمبل، يعني الأداة رح تاخد لون من بكسل واحد بس بالمكان اللي ضغطت عليه. وبإمكاننا نغير الخيار ونخلي الأداة تاخد مثلا متوسط ألوان عدة بكسلات قريبة، مثل 3 ب3 أو 5 ب5، يعني بإمكاننا نزود للشيء اللي بيناسبنا. تمام؟ والخيار اللي بعد القائمة الموجود بشريط الخصائص مهم نخليه مفعل لتنعيم الحواف بالتحديد، يعني بخلي حواف التحديد ناعمة أكتر. وأما الخيار اللي بعده شو وظيفته؟ بس نفعله الأداة بتحدد اللون ودرجاته المتشابهة المتصلة ببعضها. طيب وإذا لغينا تفعيله، الأداة بتحدد كل المناطق بالصورة يلي بتحتوي على نفس اللون يلي ضغطنا عليه. يعني لو افترض نحن عندنا لون أزرق بأعلى الصورة وضغطنا عليه مشان نحدده، فكمان الأداة والفوتوشوب رح يحدد لون أزرق تاني لو كان موجود بأسفل الصورة. تمام؟ الافضل إلنا كتحديد انه نخليه مفعل مشان يحدد لنا الشيء اللي بدنا اياه فقط. والخيار اللي بعده شرحناه سابقا باداه ثانيه، واشكال المربعات اللي هون كمان شرحناهم بالفيديو السابق او اللي قبله تبع مجموعات ادوات التحديد. وضروري لو كنتي او كنت من الناس المهتمين بتعلم الفوتوشوب والجرافيك ديزاين، انكم تبداوا معنا الكورس من اول حلقه وتعملوا اشتراك بالقناه ولايك وكومنت على الفيديو. بكل بساطه هذا هو كان شرح ادوات التحديد لليوم. بتمنى يكون نال اعجابكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناه وتفعيل زر الجرس، وتكتبوا لي رايكم بالتعليقات، وشو مستنيين وشو بتحبوا نعمل بالفيديوهات الجايه. كنت معكم انا وائل محمد، وهي قناتي على يوتيوب وائل محمد جرافيك ديزاين. تابعوني على منصات السوشيال ميديا. بشوفكم في فيديو جاي. سلام.